يلا. بصح وقعتي عقد دموع ورده وكنتي باغا stage في دوزام؟ بصح هذه كانت في اول تجربه ليا في مسلسل دموع ورده مع Connexion ميديانيت، وكنت عيطوا ليا وداك الشيء وصافي قربنا نفيناليزيو المسائل، وحنا بدينا كندخلوا زعما كنهضروا في العامر، صافي راه غادي تبداي وعندك دور بطوله وهذه راه مسؤولية وانا بالي مع stage de fin d'études ديالي، حيت كنت ديك الساعة تنقلب على un stage، وماشي stage de fin d'études، stage deuxième année ديالي في l'ENCG. و en même temps قلت صافي نيت غادي ندخل انايا ال domaine ديال التمثيل وداك الشيء، نيت انا كيعجبني l'audiovisuel، اجي ندوز stage في نقلب على stage في دوزام. donc ال producteur كيهضر معايا تيقول لي voilà راه خصنا نسنيو ال contrat وخصك des préparations وتلقاي بالمخرج. انت مولي لا عافاك شوف لي بغيت stage، خصني stage في دوزام. تيقول لي شنو stage؟ راه كنقول لك راه عندك بطوله، راه عندك 3 شهور ديال ال tournage يا هاد البنت. كنقول لي لا بغيت stage. احسن دور لعبتيه؟ ما نقدرش نعطيك دور واحد، كاين بزاف. ال rôle ديال عالية في دار الزمان كان personnage قاسني بزاف، حورية، سليمه، لبنى، ورده، بزاف ديال الشخصيات كل شخصية فيهم كانت قاستني، donc ما نقدرش نختار شخصية واحدة. اصعب دور في التشخيص؟ سليمة في الجزء الثاني ديال المكتوب. شنو كان الاحساس ديالك في اول عمل لعبتي فيه دور البطولة؟ دهشرت باش ما نكذبش عليك، هادشي علاش كنت كنقول لهم بغيت stage، حيت ما تيقتش، كتساب ليا كيضحكوا معايا، قلت لهم جيت لقى شي stage، مش حتى انا كانوا كيضحكوا معايا مشيت دوزت stage، يعني نكمل tranquille كأن شيء لم يكن. دور ندمتي حيت لعبتيه؟ جوديا احلام بنات، حيت حطيت فيه بزاف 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 ديال الجهد وصورت مشاهد رائعة، واللي tellement كانوا بزاف المشاكل في هذاك المسلسل، ما عنديش كنشوف راسي في التلفازه قلبي كتزير عليا، ما عنديش داك الشغف ولا ديك اللهفه انني نشوف راسي في التلفازه. اول مسلسل ما تفرجتش فيه. جاوك زوج مسلسلات في نفس الوقت، واحد مع الاولى وواحد مع دوزيام، شكون تختاري؟ القناة اللي غادي تقدم ليا الدور le plus intéressant والسيناريو اللي غادي نحس به غادي ينجح اكثر. المشهد اللي مستحيل ديريه؟ صراحة ما كاينش شي مشهد اللي مستحيل، بكلمه مستحيل ما لا، شي حاجة فيها contact physique، كنفضل انني نتفادى بحال هادشي. التكوين المسرحي عاونك؟ المسرح درتو مني وانا صغيرة، ملي كانت عندي 5 سنين وانا كندير المسرح، نفعني انني نكون ما كبرتش حشوميه، زعما كنقدر la prise de parole، حتى النطق عاوني في النطق في الصغر، زعما قدرت انني نكون كنطق مزيان وكنتكلم مزيان بسلاسة. كيقول المشاهير عايشين فابور، بصح هادشي؟ كون لقيتيني في ساكنة فابور شي جزيرة فابور، لا ماشي بصح هادشي. شوف كاينين les collaborations، الناس شوف كل الناس كلها كدير des collaborations، كاين des fois مثلا une marque كتعجبيها ولا هذا كتصيفط لك un cadeau، une pièce ولا deux فابور، ما غاديش تخوي ال magasin كله غادي تصيفطو لك حيت انت ممثلة. كون ما كنتيش ممثلة شنو تبغي تكوني؟ طبيبه، واخا ما درتش واخا قريت l'économie، ولكن من ديما كنت بغيت نكون طبيبه، وعندي ميول كنفهم في الطب، زعما كنفهم. سر عمرك عاودتيه؟ كنعاود كل شيء انا، ما كنعرفش نسكت. مبدا انساني ما تخليش عليه؟ هي الصراحة. صفة سلبية ضروري تخدميها مرة مرة؟ خصك دير فرزيات في ال domaine. شنو الحاجة اللي تبغي تحسنيها في المجال؟ هي ان الفرصة تحاول تعمم على كل شيء، حتى الممثلين القدام نتفكرهم. انا ça me fait plaisir فاش كنشوف ممثلين قدام اللي انا صغيرة كبرت وانا كنتفرج فيهم، كنفرح فاش كنعاود نشوفهم في المسلسلات الحديثة. كتفضلي مسلسل يدوز في رمضان او خارج رمضان؟ خارج رمضان، حيت في السباق الرمضاني كيكون بحال شي موسم، فهمتي، كيكون استعراض ديال بزاف ديال المسلسلات وكل شيء il veut s'arracher la part ديال l'audience، وداك يدير قتيله. جملة كتضحكك في وسائل التواصل الاجتماعي؟ اقنعوني ان هذا تمثيل. الفنانين كيلقاو صعوبة في الزواج، بصح؟ زعما ماشي على les standards انهم تيكونوا طالعين غير حيتاش فنانات، المراة زعما ككل خاص يكونوا les standards ديالها، bon ماشي طالعين، mais خصهم يكونوا des standards اللي محترمين ومعايير محترمه في انتقاء الزوج ديالها ولا شريك الحياة ديالها. ما كنظنش ان الفنانات زعما غادي يكون عندهم شي مشكل انهم يرتبطوا ولا شي حاجة، لا، حيت الحياة الشخصية كتبقى بوحدها والتمثيل تيبقى بوحدو، واللي باغي شي حاجة راه كيوصل لها. شنو بدل لك دموع ورده في حياتك؟ Bien sûr بدل لي الاهداف اللي ولاو عندي في حياتي، بدل لي تسلسل الاولويات اللي ولاو عندي في حياتي، حيت عرفت راسي واخا كنت ديك الساعة باقي كنقرا في l'ENCG ومازال ما كملتش، باقي ما خديتش الماستر ديالي، عرفت باللي واحد الوقيته غير خصني ندير un choix. عاقلة على اول شخص طلب منك صوره؟ لا، ماشي واحد، 10، كان groupe، والله الا كان groupe. باقا عاقلة دابا. فاش كان ديك الساعة يلاه العرض الاول الحلقات المسلسل، وانا ديك الساعة باقي ما واعياش باللي راه المسلسل راه كيتفرجوا فيه الناس، راه المغرب كله كيتفرج على القناة الاولى وكيتفرج. وخرجت انا وماما المول، وكنت في واحد ال magasin وكنحس شي حد كيشوف فيا، وانا ديك الساعة باقا ما واعياش راه انا راه كي وليتي ممثلة والناس غادي يوليو يعرفوك. وباقا حتى دابا كنديرونجا، باقي شي واحد فاش كيشوف فيا كنسى راسي ممثله، كنقول ماما هذاك كيشوف فيا، واخا يكون شي طريقه خايبة ولا زوينه، تنقول ماما كيشوفوا فيا شنو، باقا ما مستوعباش. احسن برنامج تلفزي دزتي فيه؟ رشيد شو. فنانة ما تمثليش معاها؟ لا، زعما واخا يكون عندي مشكل مع شي ممثلة ما نقدرش نفرق انا ما بين المهنية والمشاكل الشخصيه. احسن مسلسل؟ ما عنديش احسن مسلسل، ما نقدرش نعطيك واحد. احسن فيلم؟ ما درتش افلام السينما بزاف، حتى les téléfilms ما درتهمش بزاف. احسن ممثله؟ غادي نعطيك اول ثلاثة سميات طاحوا لي في بالي: حنان ابراهيمي، مجدولين ادريسي، فاطمة زهره بن ناصر، ومريم زعمي ودنيا بوطازوت. احسن ممثل قدير خدمتي معاه؟ عبد الاله عاجل. احسن مخرج خدمتي معاه؟ اوه، شنو تجبد لي المشاكل. احسن مخرج خدمت معاه، وتبارك الله عليهم كلهم مخرجين excellents. نور الدين الخماري في كلمه؟ Artiste. ياسين فنان في كلمه؟ مبدع. علاء أكعبون في كلمه؟ جد احترافي، جوج كلمات. في التقنيين، شكون ال poste اللي كيضرب تماره اكثر؟ هما بعدا كاملين ترفعوا لهم القبعه، باش نكونوا واضحين. كاينين deux postes اللي كيجيوني كيضربوا تماره très épuisants: script ولا régie. رسالة تبغي توصليها للجمهور؟ شكرا على الدعم ديالكم في هذه السنوات كاملين ليا كسلوى كانسانه قبل ما نكون كممثله. غمضتوا عينيكم على شي حوايج وتقبلتوني كيف ما انا وما عمركم ما حكمتوا عليا. وشكرا اللي كتبغيو الفن ديالي وكتبغيو داكشي اللي كنقدم، وانا كنبادلكم نفس الشعور وكنموت عليكم وتنبغيكم بزاف بزاف.